السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. طلع أصدقائي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله الكل يكون بخير. اليوم تطبيق حصري وجديد، لسه هذا التطبيق ما حد شرح عنه. تطبيق رائع جدا أصدقائي، تطبيق أنا متأكد إنه راح ينال إعجابكم. تطبيق فيه أكثر من طريقة للسحب، تطبيق صادق 100%، تابع لشركة معروفة، طبعا هي شركة ال Lucky Fishing إذا بتتذكروا، وال Lucky Rocket، كان في لها تطبيقات كتير، وهي الشركة رجعت والشركة صادقة 100%، يعني ما في أي مشكلة بهي الشركة. أصدقائي هي واجهة التطبيق، طبعا لا راح تظهر معكم خانة السحب ولا راح يظهر معكم أي شيء. كل ما عليكم إنه تضغطوا على هذا الإشارة الدولار هون أصدقائي، وبعدين مباشرة راح تضغطوا وتسجلوا الكود يلي راح اترك لكم اياه بالوصف، او اذا في عندكم مثلا اي كود بتقدروا انتم تحطوا اي كود، يعني ما في اي مشكله. وراح تعطيه get، وراح نضغط كلمه get اصدقائي. مثل ما شايفين هون بقول لك 5 دولار اذا 100 صديق بشاركوا كودك 5 دولار، واذا 300 صديق 10 دولار. لكن اصدقائي المفاجاه مو هون. راح تسالوني طيب وين جديد بالموضوع؟ انا راح اقول لكم وين جديد. مثل ما شايفين 10 دولار PayPal gift card، هذا ربحان كل السحوبات حاطين لكم عليها فوق بهذا الشكل اصدقائي. يعني تطبيق ان شاء الله صادق 1000 بالألف. يعني اصدقائي انا يعني متفائل كتير بهذا التطبيق. مثل ما شايفين اصدقائي هون عندك بالنسبة لل PayPal وبالنسبة لل Google Play، طبعا بتحسنوا تسحبوا PayPal هون عندكم 100 دولار، وهون في عندكم بطاقات Google Play 100 دولار و500 دولار. لكن المفاجأة مو هون اصدقائي، هون في عندكم وهون في عندكم العملة الذهبية اصدقائي. ركزوا معي، هون في عندكم العملة الذهبية اصدقائي. طبعا العملة الذهبية اصدقائي ال100,000 نقطة فقط ب10 دولار Google Play و10 دولار PayPal، وفي عندكم امازون. يعني في عندكم طرق كتيرة للسحب أصدقائي. وهون في عندك السحب عن طريق الإحالات، يعني عندكم 4 طرق للسحب أو 3 طرق للسحب أصدقائي، عن طريق التجميع لتوصلوا 100 دولار Google Play أو PayPal، وعندكم كمان عن طريق ال coins، وعندكم عن طريق الإحالات. يعني التطبيق فاتح لك بصراحة، خلينا نحكيها أنه فاتح السحب على كل المجالات. طريقة العمل على التطبيق أصدقائي سهلة جدا وحلوة جدا. إذا بنضغط هون مثل ما شايفين ما في أنا عندي ولا سحوب، ماني ساحب شيء. راح نضغط هون أصدقائي، راح نضغط على كلمة play، وشوفوا أنتم بأعينكم طريقة السحب والتجميع بهذا التطبيق. يعني مثل ما شايفين هون كلها سحوبات 20 دولار و10 دولار و15 دولار، لأني طريقة سهلة جدا. طبعا أصدقائي نفس تطبيق ال Pop Start نفسه، تطبيق Pop Start صادق وهذا كمان صادق أصدقائي. مثل ما شايفين نحن مباشرة صار عنا 2 دولار Google Play و2 دولار PayPal. راح نضغط بهذا الشكل مثل ما شايفين كمان أصدقائي بقول لك شاهد إعلان وراح تاخذ دولارات PayPal. يعني أصدقائي تطبيق بصراحة رائع جدا. وفي هون عندكم Google Play مثل ما شايفين. أنا ما راح أشاهد إعلان أو راح نشاهد هذا الإعلان أمامكم أصدقائي، مشان ما تقولوا يعني إنه ما عم يفتح الإعلانات أو كذا. التطبيق عم يفتح إعلانات وشغال 100% نظامي، يعني ما في أي مشكلة على التطبيق أصدقائي. طبعا أصدقائي بالنسبة لهذا التطبيق، التطبيق هذا نازل جديد مثل ما حكيت، شرح حصري لهذا التطبيق. راح أشرح كل شيء بهذا التطبيق أصدقائي مشان الكل يفهم. لكن أصدقائي في بعض ناس بتقول أنت عم تشرح التطبيق مثلا من شان كود الدعوة أو من شان شيء. أصدقائي بإمكانكم إنه تجيبوا كود دعوة من برا أو كود دعوة لأحد أصدقائكم. يعني أنا ما عم أقول لكم إنه مثلا حطوا الكود الدعوة الخاص فيني، يلي بحط كود الدعوة الخاص فيني جزاه الله خير، ويلي ما بحط الكود الدعوة الخاص فيني كمان جزاه الله خير. يعني المهم أصدقائي إن شاء الله إنه تستفيدوا من هذا التطبيق. وبالنسبة لكم أصدقائي طبعا هاي spin مثل ما حكيت، كمان في spin بهذا التطبيق. spin كل ما بتشاهد إعلان راح تاخذ يا أما 500 نقطة يا أما 200 نقطة يا أما PayPal يا أما 100 نقطة يا أما 50 نقطة يا أما Google Play. هون أصدقائي عنا هاي المرحلة stage هذا مثل ما شايفين، كل ما بتضغطوا هيك مثل ما شايفين يعني رصيد ال PayPal فيه كتير جدا، وبإمكانكم كمان تجمعوا نقاط أصدقائي. مثل ما شايفين نفس نموذج تطبيق ال Pop Star، نفس النموذج تماما. بطاقات Google Play كتيرة كمان بهذا التطبيق، في إثباتات سحب بهذا التطبيق أصدقائي. تطبيق جديد وحصري، في ناس ساحبة من هذا التطبيق، وإن شاء الله هذا التطبيق راح ينال إعجابكم، وإن شاء الله راح يكون صادق 100% مع الجميع. طبعا أصدقائي في شغلة أنا راح أشرحها على قناة التليجرام وراح أنزلها على قناة التليجرام، بس نوصل مثلا لل1000 راح نوصل إن شاء الله لل1000 مشترك بقناتنا التليجرام. إذا وصلنا ل1000 مشترك، وحاليا أنا راح أشرح عن هي الشغلة منشان الكل يستفيد. شو هي الشغلة أصدقائي؟ راح أحكيها بشكل مختصر عن الفيديو. مثلا أنا راح أنزل تطبيق على قناة التليجرام، وراح نطلب من الأشخاص، مثلا 100 شخص دخل الكود الخاص فيني، أنا سحبت من التطبيق وصلني السحب، فراح نعمل هدول ال100 شخص راح نعمل بيناتهم قرعة. أنا راح أشتري بطاقة جوجل بلاي، أو راح نشحن شدات أو جواهر فري فاير حسب طلبكم. راح نعمل قرعة مثلا على هاي ال5 دولار أو ال10 دولار يلي ربحناها من التطبيق، وراح نباشر مثلا نجرب القرعة، مثلا راح نشوف مين الفائز، نرجع ونعمل مسابقة تانية، وراح نستمر هيك لحتى الجميع إن شاء الله يستفيد ويسحب. طبعا أنا علي السحب وشراء بطاقات جوجل بلاي، وعلي إنه أسوي قرعة، والفائز من نصيبه بطاقة الجوجل بلاي إن شاء الله. ألف مبروك له. طبعا أصدقائي هذا كان التطبيق، تطبيق رائع، بتمنى تدعمونا وتقدروا تعبنا. بعتذر على الانقطاع عن القناة، أنا بصراحة ما عم بنشر على القناة كتير بسبب الأشغال يلي أنا عم أشتغلها. مثل ما شايفين هون أصدقائي، طبعا بيجيك بعض الأحيان كمان عملة coins مثل ما شايفين ضرب 10. طيب راح نشاهد إعلان، راح نشوف نحن شو راح نربح coins. راح ننتظر هذا الإعلان 28 ثانية ليخلص أصدقائي. مثل ما حكيت أصدقائي إن شاء الله تعالى الكل راح يستفيد والكل راح يربح من هاي الخطة يلي أنا عم أفكر أسويها أو راح أسويها على قناة التليجرام إن شاء الله أصدقائي. لكن بدي منكم مشاركات، بدي منكم تشتركوا بقناة التليجرام. أنا راح أكتب بالمحادثة هاي الشغلة، وراح أنشر التطبيقات هنيك مثلا، وأنتوا إذا بتدخلوا الكود الخاص فيني بالقناة التليجرام، فالكود الخاص فيني مثلا بعد ما أسحب أو بعد ما أشتغل على التطبيق وأسحب راح أسوي مسابقات على التليجرام. مثلا كل 100 متسابق راح نسوي لهم قرعة، واللي رابح راح ياخذ بطاقة جوجل بلاي من قيمة ال5 دولار. okay أصدقائي، طبعا كان هذا كل شيء بالنسبة لليوم. بتمنى تدعمونا ب like واشتراك للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.